مرحبا بكم في قناة معاني الأسماء. اليوم سوف نقدم لكم أحد الأسماء العربية الفريدة والرفيعة في نفس الوقت والتي تحمل معاني طيبة وقيمة. ابقوا معنا لتتعرفوا على معنى وصفات هذا الاسم. معنى اسم وفيق. وفيق اسم علم مذكر من أصل عربي، مؤنثه وفيقة، وهو على صيغة المبالغة على وزن فعيل من الفعل وافق ووافق على يوافق وفاقا وموافقة، فهو موافق وهي موافقة والمفعول موافق. يقال وافق بين الشيئين أي لائم بينهما، ويقال وافق على الشيء أي صادق عليه. والوفيق من الرجال هو الإنسان الوثيق الوفاق والتألف، الرفيق الموافق والمتفاهم الملائم في الرأي والمصادق على الموضوع المجتمع على أمر واحد. صفات حامل هذا الاسم: إنسان واثق في نفسه كثيرا ويتجاهل كل ما لا يستحق، ودود وكل من يراه يحبه ويستأنس حديثه، محبوب ويحب الحياة ويبني صداقات كثيرة، يميل لأن يكون شخصية معروفة ومشهورة جدا، وفي مهما طال الزمن فهو يحفظ الجميل ويرد الإحسان بالإحسان، متردد كثيرا تجاه اختيار شريكة حياته. وهذه بعض الأبيات الشعرية. وفيق نبع من الأمل ينبعث في عمق الليل وفي ضياء النهار، كلما حل الظلام وأظلمت تشرق شمس الأمل في أفق الأقدار. وفيق كلمة في قلبي ترنو، تسكب الأمل في دمي وتسري، ترفرف كالطير الحر في السماء، تمطر السعادة والبشرى تبشر. فلنحمل يا وفيق شعلة الأمل ونرفع راية التفاؤل والأمان. هل تجد أن هذه الصفات تتوافق مع من يحمل اسم وفيق؟ ما هو الاسم الذي ترغب أن نكتب عنه في المرة القادمة؟ شاركنا بتعليقك ولا تنسى الاشتراك معنا في القناة ليصلك كل جديد، وشكرا على المتابعة.